هذا هو القطار اللي هبط ال passagers à niveau، ولكن ما عندوش départ، تيتسنى croisement ديال داك ال ET، تتكون هنا في 2:15. هادي غالبا البيجو خاوية، PSA، قطار السيارات، automobile car او train car، تيتسنى ال croisement. دابا train المسافرين غيمشي بالسكة الثانية، ال deuxième الأولى من جهة la gare. شوف تبارك الله على مناظر، شوف شوف شو على صفا، شو على جو، سبحان الله العلي العظيم. جو تيجيب البهجة في القلب. أنا في السكة آمنة ما فيهاش السير حاليا. ها هي السكة ال principale هي هادي. شتي قلت لكم هادي بيجو خاوية غادية راجعة ان شاء الله سيدي يشونا واحد القنطرة للشحن السيارات، الأخرى راه جاية ديال 3:15، 2:45 على حساب، ما عندهمش وقت محدد. هوتا جابها الله. اخوان ها هو قطار السيارات المغربي العالمي راجع للشحن لمدينة القنيطرة المغربية سيدي يشو. هناك مصنع ديال بيجو والرونو، تما تيتم الشحن. ينتظر قطار وجدة طنجة ET، وجدة طنجة. في حفظ الله ورعايته. الله يعاون الإخوان الموظفين والأمن الخاص والأمن العام اللي صاير على سلامة المواطنين والجميع باش يوصل هذا القطار للهدف ديالو. تحية مكناسية مغربية.